واهدنا في سبيل حياتنا حياتك في القرآن هيا معالي الحفظ وكسر القرآن حياتنا حياتك في القرآن هيا معالي الحفظ وكسر القرآن لتربية أبناء الزمان تدعو للإنسان رضا برضا الرحمن رضا برضا الرحمن هيا إخواننا على القرآن هيا إخواننا على الفرقان هيا إخواننا على القرآن هيا إخواننا على الفرقان اعلموا وانهضوا واسبقوا وادخلوا في هيئة تحفيظ القرآن اعلموا وانهضوا وادخلوا في هيئة تحفيظ القرآن حياتنا هيئة تحفيظ القرآن هيا معالي حفظ وتحسين القرآن هيئتنا هيئة تحفيظ القرآن هيا معالي حفظ وتحسين القرآن لتربية أبناء الزمان ننظر رجال الإنسان لطلب رضا الرحمن لطلب رضا الرحمن يا ربنا يا ربنا اختم لنا يا ربنا واغفر لنا يا ربنا واختم لنا يا ربنا يا ربنا اختم لنا يا ربنا واغفر لنا يا ربنا واختم لنا في سبيل القوي واهدنا في سبيل القوي واهدنا في سبيل القوي